عموره هاي ايش بيك داير حبيبي؟ هذا اكبر شيش قص شفته بحياتي يا معلي لوز. تعال ناخذ الصمونه مالتي اللي طولها اكثر من نص متر. يابا ليه زايد يصير له ما يصير؟ اي عيني مطر لي اياها بهذا الذهب، يصيحوا له الذهب الاصفر. هاي وياها قوطيه بيبسي تقعد وزن. مو بس القص متوفر، تعال شوفوا شنو متوفر، شنو بعد؟ شوف قص على التمن والديبيه. مثل ما تشوفون انتم جميع انواع الشرقي متوفر ايضا. تعالوا شوي، تعالوا خلينا نشوف شنو هذا. هذا العلاج، هذا العلاج مثل ما تشوفون تشريب مال قص. بعد اللي تشريب القص ينصح به الاطباء، مو؟ مثل ما تشوفون انتم هاي اللفة القص نص متر وتنزل وياها هاي كلية المقبلات مجانية، سعرها 4000 دينار. تخيلوا تشريب القص سعره 7000 دينار، ويا هاي المقبلات كليتها مجانية، وياها تمن ايضا. تعال تقرب، هو هذا تشريب القص اللي ينصح به كل طبيب مال كسور. اللحم اللي باللفه اكثر من 80 غرام. تعال تعال بس شوفوا لي كمية اللحم اللي بداخل اللفة، شوفوا لي اياه 10 دون. سعر اللفة 4000 دينار ويا هاي المقبلات المجانية كليتها، وهذا سعر تشريب القاص 7000 دينار، وكل هاي المقبلات وياها مجانية. الف عافية. اليوم انا كنت بمطعم وشاورمة علي لوز بكرادة مريم. علي لوز.